أعزائي التلاميذ والطلبة، مرحبا بكم في لاشين ديالكم على يوتيوب مازي ال بريزيزامون في لا سيري ديالنا غير بالفن. و سيت فوا غادي نخدمو اون سيري ديكزارسيس ان كونطابيليتي اناليتيك، ودابا عندنا ليكزارسيس 4 واللي غادي يكون على الكو داشا اي انفونتير بيرمانون. اي الوغ منساوش ديروا ابوني لاشين، طالع الجرس لكم الجديد وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. ومرحبا بكم في لو كونت انستغرام مازي ال. بالنسبه للexercice ديالنا قال لك اسيدي هذا une droguerie s'approvisionne chez plusieurs fournisseurs. Pour la peinture blanche référence 044 il vous fournit les informations suivantes. المهم واحد دروغري كيشري من عند بزاف ديال لي فورنيسور، وكيشري هنا كنهضروا على حاجه وحده، يعني غير لا بانتور بلانش ريفيرونس 44 كنهضروا على برودوي واحد ريفيرونسي. وهنا عطاكم لي زانفورماسيون غولاتيف لهاد لو برودوي، لي زاشا ولي سورتي ديالو. عندنا اشا دو موا دو مارس قال لك اسيدي هنا في لو 6 3 كان عنده ان بون دونطري نيميرو 10 شرا 300 كيلوغرام ب 8 دراهم الكيلو. في لو 12 3 شرا 500 كيلوغرام ب 7.50 درهم الكيلو، كل مره عندنا ان بون دونطري. لو 19 3 شرا 1000 كيلوغرام ب 9 درهم الكيلوغرام. و لو 28 3 عنده ان بون دونطري نيميرو 13 شرا به 500 كيلوغرام ب 9.5 درهم الكيلوغرام. بالنسبه لي فري اكسسوار داشا فهو قال لك 10% دو بري داشا، فكل مره كيشري الا هو كيخصص 10% كيقول لك هادوك من البري داشا هادوك ديال لي فري اكسسوار، يعني ترونسبور وتنزل في ستوك وتطلع وداك الشيء كامل اللي باش يوصل السلعه حتى لعنده. ستوك فان فيفري فهنا قال لك هو 600 كيلوغرام ب 8.4 درهم للكيلوغرام. هنا عطاونا ستوك فينال ديال فيفري. بالنسبه للستوك فينال ديال فيفري، لان فيفري سي لو موا 2، وحنا دابا كنهضروا على لو موا 3. وستوك فينال ديال لو موا 2 غيكون هو الستوك انيسيال ديال لو موا 3. سي بون، يعني هذا هو واحد البوتي استوس هنايا في هذا ليكزارسيس. لي سورتي دو موا دو مارس فهم عاطينا 400 كيلو خرجت في لو 4 3، وبقاو ماشيين حتى كاينه 500 كيلوغرام اللي خرجت في لو 33 بان بون دو سورتي نيميرو 34. لو travail à faire: calculer le coût d'achat pour chaque entrée. 2. Établir la fiche de stock en utilisant la méthode CMUP mensuelle ou unique. وفاش كنهضروا على CMUP mensuelle ولا unique فهو فاش كنهضروا على CMUP fin de période. دابا ممكن انكم تكونسونطراو على ليكزارسيس تخرجوه وحتى تساليو داك الساعه عاد تشوفوا لا كوريكسيون. انا ديما كنصح بهاد لا ميثود لان هي الانسب وهي الاصح باش انكم تستافدوا au maximum. D'abord, غادي نمشيو نجاوبوا على la première question. Calcul de coût d'achat de la peinture blanche référence 44 pour chaque entrée. حنا عارفين بان عندنا 4 لي زونطري زيت فوا، يعني 4 المرات شرينا لا بانتور بلانش، غير هو كل مره كنشريوها بثمن. هذا علاش كل مره شريناها بثمن، فكل مره خص يكون عندها ان كو داشا مختلف، يعني كل مره كتقام علينا بثمن في شكل، ماشي ديما كتقام علينا بنفس الثمن. يعني هنا غادي نطراسيو الطابلو ديالنا واللي غادي يكون فيه اليمون نديرو لي زاشا ولي فري داشا، ياك يعني بشحال كتقام علينا بشحال لي فري ديالها باش توصل عندنا، وعاد لو كو داشا متفقين. ولكن خصنا نردو بالنا ان عندنا 4 ديال المرات شرينا، يعني نفس الماتير. غادي نديرو البارتي الاولى اللي تكون فيها لونطري ديال لو 6 3، غادي نبداو بها. غادي نديرو لونطري دو 6 3 كونتيتي بري يونيتير و المونطون. مي خصنا نشوفو شنو وقع في هاد 6 3. قال لك في لو 6 3 كان عندنا ان بون دونطري نيميرو 10. شنو درنا؟ شرينا 300 كيلوغرام ب 8 دراهم للكيلو، متفقين. غنمشيو لاشا. اشا الكونتيتي هي 300 كيلوغرام، البري يونيتير هو 8. باش نعرفوا المونطون غنديرو 300 في 8. 300 في 8 غتعطينا هي 2400. خدوا كالكولاتريس وحسبوا معايا. من بعد عندنا لي فري اكسسوار. عطاونا واحد لانفورماسيون على لي فري اكسسوار. قال لك نوتا بيني لي فري اكسسوار داشا هما 10% دو بري داشا. يعني حنا شحال هو لو بري داشا دابا؟ هو 2400. غادي نشدو في الكونتيتي 2400 ونمشيو لو بري يونيتير غنديرو 10%. 2400 10% يعني لي فري اكسسوار هو 240 درهم. دابا غنمشيو نشوفو لو كو داشا. حنا شحال شرينا؟ 300 كيلوغرام. بغينا نشوفو بشحال تقامت علينا. نديرو كونتيتي 300 كيلوغرام. المونطون غادي نديرو 2400 زائد 240 غتعطينا 2640. الا بغينا الكو داشا هي 2640 مقسومه على 300، يعني هي 8.8. هذا هو لو كو داشا ديال لو 6 3. يعني في لو 6 3 تقام علينا الكيلو د الصباغه ب 8 دراهم فاصله 8. فاهمين؟
غادي نمشيو دابا للدوزيام مونطري واللي كانت عندنا في لو 12 3. سيت فوا عندنا ان بون دونطري نيميرو 11 500 كيلوغرام ب 7.5 درهم للكيلوغرام. نحطو لي زانفورماسيون في الطابلو، يعني اونطري دو 12 3 كونتيتي بري يونيتير مونطون، وعندنا تما اشا، يعني في لاشا غادي نمشيو نديرو 500 كيلوغرام ضربوها ب 7.5 اللي غتعطينا هي في المونطون 3750. بالنسبه لي فري اكسسوار متفقين انها 10% من البري داشا، يعني نحطو 3750 نضربها في 10% في المونطون غتعطينا هي 375. وغنمشيو للكو داشا، فالكونتيتي عندنا هي 500 كيلوغرام. بالنسبه للبري يونيتير عاد نحسبوه نشوفوا لو مونطون عاد يكون عندنا هو 3750 مقسومه على زائد 375 اللي غتعطينا هي 4125. 4125 لا قسمناها على 500 اللي هي لا كونتيتي فغتعطينا هي لو كو داشا اللي هو 8.25 درهم. يعني سيت فوا في لو 12 3 الكيلو الصباغه تقام علينا ب 8.25 درهم. غادي نمشيو دابا لو 19 3. فهنا عندنا ان بون دونطري نيميرو 12 شرينا 1000 كيلوغرام وتقام علينا ب 9 درهم للكيلو. يعني غنمشيو نديرو اونطري دو 19 3. عندنا سيت فوا لاشا يعني هي 1000 شرينا 1000 كيلوغرام. بالنسبه لو بري يونيتير فهو كان 9 1000 السعوديه 9000. الفري اكسسوار يعني 9000 نضربوها في 10% غتعطينا هي 900 درهم. الكونتيتي توجور هي 1000 كيلوغرام. المونطون هو 9900 درهم. 9900 الا قسمناها على 1000 غتعطينا هي 9.9. يعني 7 فوا تقام علينا كيلو الصباغه بيضاء ريفيرونس 0.44 9.9 درهم. غادي نمشيو دابا لونطري اللي لو 28 3 اللي عندنا البون دونطري نيميرو 13 500 كيلوغرام تقامت علينا شريناها ب 9.5 دراهم الكيلوغرام. نمشيو نحطو لي زانفورماسيون. لاشا ديالنا غتكون هي 500 كيلوغرام نضربوها ب 9.5 عطاتنا هي 4750. الفري داكسيسوار ولا الفري داشا غيكون عندنا هو 4750 نضربوها في 10% اللي هي 475. يعني الكونتيتي هي 500 كيلوغرام. المونطون توتال هو 5225. 5225 اللي قسمناها على 500 عطاتنا هي 10.45. يعني هاد المره تقام علينا السطل ديال الصباغه بيضه ريفيرونس 44 ب 10.45 درهم لكل كيلوغرام. متفقين؟ حد هنا غادي نكونوا سالينا سكون نابيل لو كو داشا ديال لونسوم دي زونطري الصباغه بيضاء ريفيرونس 44 بالنسبه للدروغري ديالنا. يعني عنده ان طابلو اللي فيه كاع لي كو داشا. لونطري الاولى تقامت عليه 8.8، الثانيه 8.25، الثالثه 9.9 والرابعه 10.45. بيان سور هو داك الصباغه فاش كيجيبها يعني فين غيديها دروغري غيدخلها للستوك. هذا علاش كيتحتم علينا اننا نديروا له حتى الكالكول دي نشوفوا له لافيش دو ستوك ديالو. غير هما لافيش دو ستوك عطاونا اون ميثود قال لك سولون لا ميثود كموب مونسيوال او اونيك. دابا غادي نديروا اول حاجه هو ان نطراسيو لافيش دو ستوك ديالنا. فلافيش دو ستوك غادي نطراسيوها غادي تكون فيها لا ريفيرونس. يعني عندنا ريفيرونس 0.44. كنتكلموا دابا عن ناتور يعني هو لا بانتور بلانش. في الوسط كاينه فيش دو ستوك والانيتي نخدموا بالكيلوغرام. عندنا لا دات عندنا لي بولي عندنا لي زونطري مهمين. يعني هنا غنديروا كاع لي زونطري كونتيتي بري يونيتير مونطون. في الوسط عندنا لي سورتي كونتيتي بري يونيتير مونطون. وفي التالي عندنا ستوك كونتيتي بري يونيتير مونطون. يعني كنديروا شحال بقى في ستوك بعد كل مره خرجنا ولا دخلنا شي سلعه. اول حاجه هي قلنا داك لانفورماسيون ديال ستوك فان فيفري هو 600 كيلوغرام 8.4 درهم للكيلوغرام. حنا دابا كنديروا اون فيش دو ستوك ديال مارس ديال لو موا 3. هذا علاش فاش كيقولوا لنا بان ستوك فان فيفري يعني ستوك فان ديال لو موا 2 كان هو 600 كيلوغرام. يعني هذا ستوك فان فيفري هو ستوك انيسيال هذاك اللي سالينا به ستوك داكشي اللي بقى في ستوك الشهر اللي فات هو اللي غنبداو به ستوك هذا الشهر هذا. باينه انا الشهر اللي فات بقات لي 600 كيلوغرام بعت وشريت ودرت كل شيء وبقات لي 600 كيلوغرام ب 8.4 درهم للكيلو. هادشي اللي بقى لي في ستوك في الشهر اللي فات شهر جوج. يعني شهر جوج كان مثلا هو 29 لا غدا شهر 3. يعني لا غدا شهر 3 هو يكون ستوك غادي نفتح ستوك ديالي بداك الشيء اللي بقى لي. هادشي اللي غندير غنمشي ندير لو 1 3 يعني الاول في الشهر
ديما لو 1 3 في ستوك انيسيال توجور لو 1 ديال داك الشهر الاول. عندي اس اي يعني ستوك انيسيال في الليبلي، وغادي نمشي التالي يعني ما ديما اونطري ما سورتي. هذا ستوك شحال فيه؟ ستوك فيه 600 كيلوغرام ب 8.4 درهم الكيلو، يعني 600 في 8.4 كتساوي لي 5040 درهم. بما اننا سيت فوا غادي نتكلموا على لا فيش دو ستوك وغادي نشوفوا الفيش دو ستوك سولون الكموب مونسويل، فانا بديت بلي زونطري هما الاولى. غادي نخدم غير لي زونطري وعاد من بعد نمشيو نخدموا لي سورتي. فلي زونطري باش نخدموهم راكم شفتوا باننا درنا قبل ما يسمى خدمنا لو كو داشا ديال كل اونطري، يعني غنخدموا بالطابلو ديال لو كو داشا اللي حسبنا قبل. غادي نحطوا حنا غير داكشي اللي مهم لينا، لي دات ولو كو داشا بشحال تقامت علينا كل حاجه، ونبداو نخدموا. عندنا لونطري ديال لو 6 3، ها هي لو 6 3 ان بون دونطري نيميرو 10 كان عندنا بشحال كنا خدينا لا كونتيتي، خدينا 300 في الكونتيتي. بالبري يونيتير تقام علينا ب 8.8، 300 في 8.8 ديجا عندنا محسوبه هي 2640 في المونطون. غنمشيو عاوتاني حتى لو 12 3، غنديرو تما عندنا البون دونطري نيميرو 11، شرينا 500 كيلوغرام في الكونتيتي، ضربناها في 8.25 في البري يونيتير، عطاتنا هي 4125. اللي كيسول على البون دونطري باش عرفناه راه كاين ديجا في لي دوني ديال ليكزارسيس. غنمشيو لو 19 3، عندنا البون دونطري نيميرو 12، شرينا 1000 كيلو، بري يونيتير ديالو هو 9.9، يعني تقام علينا ب 9900 درهم. في لو 28 3 عندنا ان بون دونطري نيميرو 13، شرينا 500 كيلوغرام، تقامت علينا ب 10.45. هذا كيعني انها تقامت بالتوتال 5225 درهم. دابا خصنا نمشيو نحسبوا الكموب فان دو بيريود. فالكموب فان دو بيريود كيساوي هو المونطون ديال ستوك انيسيال بلس المونطون ديال لونسومبل دي زونطري على الكونتيتي دو ستوك انيسيال بلس لا كونتيتي ديال لونسومبل دي زونطري. فكموب فان دو بيريود عندنا المونطون ديال ستوك انيسيال هو 5040 درهم زائد المونطون دي زونطري يعني هو 2640 زائد 4125 زائد 9900 زائد 5225، نقسموها على الكونتيتي دو ستوك انيسيال اللي هي 600 كيلو زائد الكونتيتي ديال لونسومبل دي زونطري اللي هي 300 زائد 500 زائد 1000 زائد 500. فإلا مشينا درنا هاد العمليه الحسابيه فغيشوفوا بان تقام علينا. غادي نارونديو بيان سور، غناخدو غير جوج ديال لي شيفر ابري لا فيرغول. هذا علاش غتكون عندنا هي 9.29 درهم لكل كيلو غرام. هذا هو الكموب فان دو بيريود. من بعد فاش عندنا دابا الكموب فان دو بيريود ديالنا اللي هو 9.29 درهم لكل كيلوغرام، فغادي نبداو نديرو لي سورتي ديالنا عادي. اول حاجه عندنا ان بون دو سورتي نيميرو 28 اللي كان في لو 4 3، عندنا 400 كيلوغرام خرجناها ب 9.29، 400 في 9.29 هي 3716. حنا ديجا كان عندنا في الستوك 600 كيلو، خرجنا منها 400 كيلو هي اللي خرجات. غادي تبقى لنا في الستوك 200 كيلو ب 1324. كاين اللي يقول لي منين جبنا داك 1324؟ فهي كانت عندنا في المونطون 5040 درهم، خرجنا المونطون السورتي هو 3716، فغادي نديرو 5040 ناقص 3716 غتعطينا هي 1324. فكيف درنا الناقص في الكونتيتي غادي نديرو الناقص حتى في المونطون توتال. غنمشيو دابا من بعد منها فغادي غتكون عندنا ان بون دونطري. ديجا عندنا بون دونطري ديال 300 كيلوغرام ديك ديجا فضيناها، يعني السطر نتاع لو 6 غادي يولي فيه عندنا بان عندنا كانت 200، ف200 اللي عندنا في الستوك غادي نزيدو عليها داك 300 اللي دخلات، غتولي عندنا هي 500 كيلو، و 1324 غادي نزيدوها على 2640 فغتولي عندنا هي 3964. ولا كانت اونطري كنديرو الزائد، لا كانت سورتي كنديرو الناقص. بالنسبه لسيت فوا عندنا 300 كيلوغرام في لو 7 3 بون دو سورتي نيميرو 29، يعني في لو 7 3 غنجيو نديرو بون دو سورتي. غادي نمشيو للسورتي غادي نديرو 300 كيلوغرام في الكونتيتي. في البري يونيتير 9.29 توجور 300 في 9.29 هي 2787 سي بون. وغادي نمشيو دابا للستوك فعندنا 500 نقصو منها 300 غتعطينا هي 200، وعندنا 3964 نقصو منها 2787 غتعطينا هي 1177. غادي نمشيو لو 10 3 اللي غتكون عندنا فيها 100 كيلوغرام ان بون دو سورتي نيميرو 30
نمشيو ل 10 نديرو بون دو سورتي نيميرو 30 نمشيو للكونتيتي نديرو 100 في البري يونيتير يعني 9.29 100 في 9.29 يعني هي 929 في المونطون. وهذا اللي غادي يكون عندنا يعني في ستوك، فهي كانت عندنا 200 اللي حيدنا منها 100 اللي خرجت تبقى لنا هي 100 كيلوغرام، وعندنا في المونطون 1177 الى حيدنا منها 929 غادي تبقى لنا هي 248 كيلوغرام 248 درهم في المونطون. عندنا في لو 12 3 عندنا واحد البون دونطري كما ما نساوش نتاع 500 كيلوغرام، ف 100 الى زدناها على 500 غتعطينا هي 600 كيلوغرام، وعندنا 248 الى زدناها على 4125 فغتعطينا هي 4373 في لو مونطون. اما بالنسبه لو 15 3 فهو كانت عندنا بون دو سورتي تاع 400 كيلوغرام، يعني 15 3 بون دو سورتي نيميرو 13 كانت عندنا في السورتي في الكونتيتي 400 مضروبه في 9.29 اللي هي 3716، فكانت عندنا ديجا في ستوك 600 ناقص 400 اللي خرجت بقات لنا هي 200، وعندنا 4373 الى نقصنا منها 3716 عطينا هي 657. بالنسبه لو 19 3 كانت عندنا واحد لونطري ديال 1000 اللي خلى ان الستوك غادي تكون 200 اللي في ستوك نزيدو عليه هذاك 1000 هي 1200 و 657 نزيدو عليها 9900 تعطينا هي 10557. حسبوا معايا ضروري خذوا الكالكوليتير ديالكم وديروا لي كالكول معايا، فلا ميثود كنعطيها لكم وان لي كالكول ديروهم معايا باش تستافدوا اكثر. بالنسبه لو 22 3 غادي يكون عندنا بون دو سورتي نيميرو 32 السورتي عندنا 400 كيلوغرام خرجت توجور 9.29 400 في 9.29 يعني هي 3716. بالنسبه للو ستوك فكانت عندنا 1200 كيلوغرام ناقص 400 غتبقى لنا هي 800، وعندنا 10557 في المونطون ناقص 3716 غتبقى لنا هي 6841. في لو 26 3 كان عندنا بون دو سورتي نيميرو 33 الكونتيتي اللي خرجت هي 500 كيلوغرام 9.29 توتال هي 4645 800 اللي حيدنا منها 500 بقى لنا 300 و 6841 اللي حيدنا منها 4645 غتبقى لنا هي 2196. لو 28 كانت عندنا لونطري نتاع 500 كيلوغرام ديجا عندنا في ستوك 300 يعني 300 زائد 500 هي 800، وعندنا مونطون ديال 2196 زائد 5225 غيعطينا هي 7421. غنمشيو دابا لو 33 فعندنا ان بون دو سورتي نيميرو 33 500 كيلوغرام 9.29 اللي هي 4645 800 كيلوغرام اللي كانت عندنا ديجا في ستوك الا حيدنا منها 500 غتعطينا هي 300 كيلوغرام و 7421 نقصنا منها 4645 غتعطينا هي 2776. هكا غنكونوا سالينا لونسومبل ديال لي زونطري و لي سورتي، سالينا لا فيش دو ستوك، ما كيخلينا نديرو غير التوتال. نمشيو لي زونطري نديرو التوتال ديال لي كونتيتي 300 زائد 500 زائد 1000 زائد 500 هي 2300. نديرو التوتال ديال لي مونطون اللي هو 21890. نمشيو للسورتي نديرو التوتال ديال الكونتيتي اللي هي 2600. التوتال ديال لي بري ديال لي مونطون اللي هو 24154 و توجور بري يونيتير هو 9.29 و بيان سور عندنا ستوك فينال ديالنا هو 300 كيلوغرام 2776. فهكا غادي نكونوا سالينا سميتو الكو ديال الكو داشا ديال لا ماتيير اللي كانت عندنا اللي هي بانتور بلانش ريفيرونس 044 ودرنا لها لا فيش دو ستوك ديالها سولون لا ميثود كموب مونسيال او اونيك. نتمنى ان ليكسبليكاسيون تكون سلسه وغير بالفن، وملقانا في فيديو اخر ومع اكزرسيس جديد ان شاء الله. ابيانتو.